النهاردة هتكلم معاكم عن حاجة مهمة جدا كلنا مرينا بيها في وقت من الأوقات أو في فترة من فترات حياتنا، ألا وهي الشك في أنفسنا وفي قدراتنا والأفكار السلبية كمان اللي أحيانا بتملى عقلنا وبتملى حياتنا وممكن كمان تعطلنا في حاجات كتير قوي. الأفكار السلبية دي أوقات بتخلينا نحس إننا أقل من غيرنا أو إننا مش قادرين نحقق اللي نفسنا فيه، وكمان بتأثر على علاقاتنا جدا ومش بتخلينا نشك في نفسنا بس، لأ دي أوقات كتير بتخلينا نشك في اللي حوالينا كمان. فتعالوا مع بعض النهاردة نشوف إيه حل الموضوع ده. في الأول عايزين نفهم إن الأفكار السلبية حاجة طبيعية جدا بيمر بيها أي حد، حتى أكتر الناس اللي بيبان عليهم إنهم واثقين في نفسهم. والحقيقة إن المشكلة مش في وجود الأفكار السلبية، لكن المشكلة في إننا نسيب الأفكار السلبية دي تكبر وتكتر في عقلنا وتسيطر علينا وعلى حياتنا وتخلينا نشك في نفسنا. وعلشان نقدر نتخلص من الشك ده لازم نفهم في البداية سببه ايه، لازم نفهم أصل المشاعر السلبية اللي أدت أصلا لوجود الشك ده. ووقتها علشان تفهمي السبب ده انت محتاجة تاخدي لحظة كده مع نفسك وتفكري وتسألي نفسك ايه أساس الأفكار السلبية دي وجاية منين. هل مثلا جاية من تجربة فاشلة في الماضي هزت ثقتك في نفسك؟ طيب هل مثلا من انتقادات أو توقعات مش واقعية، أو يمكن من أخطاء في التربية زمان، أو يمكن بسبب المجتمع؟ لما تحددي المصدر هتبقي قادرة تحطي إيدك على مكان الخلل وتبدأي تحلي المشكلة. وخليني أقولك إن مش أي فكرة سلبية في عقلك تصدقيها، لأن مش دايما بيكون أساس الفكرة السلبية دي صحيح. بمعنى إن ممكن تكون اتبنت عندك الفكرة السلبية ديت عن نفسك من خلال شخص مش سوي نفسيا، أو حتى نظرته ليكي وللحياة مش صح، فأنتي ما ينفعش تحكمي على نفسك بسبب كلام شخص معين. والأكيد إن الشخص ده مستحيل هيكون عارفك وفاهمك بنسبة 100%، فما ينفعش تحكمي على نفسك وتبني قناعات عن شخصيتك بسبب تجربة مثلا فشلت في الماضي. مش يمكن التجربة اللي فشلت دي سواء بقى في علاقة أو في شغل أو في صداقة أو أيا كان، مش يمكن ما كانتش مناسبة ليكي؟ مش يمكن كان في فرصة أحسن هتنجحي فيها بعدين؟ طيب انتي هتستفيدي ايه لما تشكي في نفسك دلوقتي غير انك هتخافي تاخدي اي خطوة لقدام وهتضيعي فرص كتير جدا على نفسك؟ فعلشان كده ما ينفعش تصدقي ولا تؤمني بالافكار السلبية اللي في عقلك، بالعكس تماما انت لازم تسعي وتجتهدي وتحاولي على قد ما تقدري تجربي فرص اكتر وتثبتي لنفسك ان الافكار السلبية دي غلط، ووقتها فعلا هتلاقي كتير من الافكار السلبية ديت ملهاش أساس من الصحة. واللي هيساعدك كمان إنك تتخلصي من الأفكار السلبية ديت إنك تحاوطي نفسك بناس بتدعمك ويدخلوا لعقلك أفكار إيجابية عنك. خلي في حواليكي ناس بتحبك وبتشجعك سواء بقى من عيلتك أو أصحابك، وعلى العكس تماما ابعدي عن أي حد بيقلل من ثقتك في نفسك أو بينتقدك. كل ده هيساعدك إنك تخففي من الأفكار السلبية ومن الشك في نفسك. وخلي بالك كمان من الكلام اللي بتقوليه لنفسك، لأن عقلك بيصدق الكلام اللي بتقوليه وبيبني عليه قناعات وهتكون دي شكل حياتك بعدين. زي مثلا انك تقولي لنفسك انا كده وعمري ما هتغير، او ليه كل حاجة وحشة بتحصل معايا، انا ليه حظي دايما كده، انا محدش بيحبني. كل دي توكيدات سلبية مع التكرار عقلك هيصدقها وهتبقى قناعات عنده، ومع الوقت الكلام ده هيخليكي هشة نفسيا، واي موقف سلبي صغير هيحصل معاكي وقتها عقلك هيقولك اهو شفتي مش قلتلك انتي كده وحظك كده وحياتك كمان كده، وتبدأي بقى تيأسي وتستسلمي. وهو ده بالظبط اللي احنا مش عايزينه يحصل. علشان كمان تتغلبي على الافكار السلبية دي، كل لما تطلع في عقلك فكرة سلبية ردي عليها في نفس الثانية بفكرة ايجابية تكون عكسها تماما. لو عقلك قالك انتي فاشلة قولي لا انا لسه بتعلم وهقدر اطور من نفسي وهبقى احسن، كلنا بشر بنغلط وبنتعلم. ولو قالك الناس احسن مننا ردي عليه في نفس اللحظة وقولي كل واحد فينا عنده حياته ومميزاته وعيوبه، وكل واحد له طريقه المختلف، احنا محناش زي بعض. خليكي لطيفة مع نفسك، اتعاملي مع نفسك بلطف وكأنك حد بتحبيه قوي وبيمر بفترة او بأزمة صعبة. خليكي حنونة واستمري في تعديل افكارك، فكري نفسك دايما بالحقائق. لو عقلك قاعد يشكك فيكي وفي قدراتك فكريه بانجازاتك حتى لو كانت انجازات بسيطة او صغيرة. قولي لنفسك بما اننا قدرنا نعمل الانجازات البسيطة ديت يبقى كمان هنقدر نعمل انجازات كبيرة، احنا بس محتاجين نشتغل على نفسنا شوية مش اكتر. دربي عقلك دايما على الامتنان وركزي على الايجابيات. حوالينا في كل مكان في ايجابيات وفي سلبيات. قرأت مرة مقولة في كتاب الصراحة مش فاكرة اسمه قوي لانه كان من زمان، بس الكاتب كان بيقول فيه ان كل انسان فينا عنده عين نحلة وعين ذبابة. عين النحلة بتشوف كل حاجة حلوة وبتدور حواليها على الورد وعلى كل حاجة جميلة، أما عين الذبابة بتدور بس على كل حاجة وحشة، بتدور على القمامة أعزكم الله. واحنا كمان كده بالظبط، كل واحد فينا بيدور على حاجة معينة، فشوفي انت بتبصي لكل حاجة حواليكي بأنهي عين. يا ترى انت مفتحة عين النحلة ولا عين الذبابة؟ بتشوفي الإيجابيات حواليكي ولا بتشوفي السلبيات؟
حاولي دايما على قد ما تقدري انك تشوفي الايجابيات حتى في اسوأ المواقف اللي انت فيها، لان كل حاجة وحشة بتحصل معانا بيكون جواها هدية او نعمة او حكمة، بس احنا اللي بنغفل عنها وبنهتم بالاسوأ. فعلشان كده عايزاكي تركزي على الايجابيات وتشوفي الحلو حواليكي. خلي عينك دايما تركز على حل المشكلة مش على المشكلة نفسها. لو في وقت من الاوقات حصل معاكي مشكلة، هي كده كده خلاص حصلت، فالاحسن اننا بدل ما نقف عند المشكلة نفسها ونبكي على اللبن المسكوب، اننا نفكر في الحل ونحاول نتعلم الدرس ونكمل. بدل ما تقولي مش هعرف احل المشكلة دي، لا، فكري ازاي نقدر نحل المشكلة دي. وقتها هتلاقي ربنا بينورلك عقلك وطريقك، وهتبدأي تشوفي حل لكل حاجة. تجنبي كمان انك تحطي نفسك في مقارنة، ركزي بس على نقط ضعفك وقوتك وعلى نجاحاتك. ركزي على رحلتك الفردية بدل ما تقارني نفسك بحد تاني. خلي بالك مش كل حاجة الناس بتظهرها بتكون حقيقة. ممكن تكون في واحدة تعيسة جدا في علاقتها مع زوجها، بس بتيجي قدام الناس وتتظاهر بالحب وانهم تمام وزي الفل. وقتها انت لو بتقارني نفسك بيها، انت بتحطي نفسك في مقارنة وهمية، لان ده مش حالهم الطبيعي ولا الحقيقي. وانت وقتها الوحيدة اللي هتكوني خسرتي وهزيتي ثقتك بنفسك ونكدتي كمان على نفسك. فابدا اوعي تقارني نفسك بحد. كل واحد فينا عنده حياته اللي فيها عيوب وفيها مميزات، وكلنا كده. هم 24 قيراط، ممكن تزيد هنا حاجة بس بتنقص من هنا حاجة تانية. فاحنا منجيش نبص على الحلو بس اللي في حياة اللي قدامنا ونقول احنا ليه مش زيه، لان الاكيد ان هيكون عندك نعمة تانية مش عنده. فاوعي تقارني نفسك بحد. وبعد ما تتخلصي من الافكار السلبية دي، او حتى وانتي لسه ما زلتي بتتخلصي منها، لازم تتقبلي فكرة عدم الكمال. احنا لما بنشك في نفسنا غالبا مش بنكون شايفين قدام عينينا غير عيوبنا وبس، وبننسى اي مميزات عندنا، بالرغم ان ممكن يكون عندنا مميزات اكتر بكتير من العيوب. بس تأثير الكلام السلبي علينا بيخلينا نشوف العيوب بس، وبتكبر في نظرنا قوي، وبنتعامل مع نفسنا في الوقت ده بقسوة جدا، وكأن عيوبنا دي غير قابلة للتغيير. فلما تتقبلي فكرة اننا بشر واننا مش كاملين وان العيوب دي جزء مننا ومن حياتنا، وقتها هيكون عندك الاستعداد للتعامل مع اي مشكلة او اي تجربة فاشلة هتمر بيها بمرونة اكتر. كلنا بنمر بفترات صعبة، بس في اللي بياخد الفترات الصعبة دي وبيتعلم منها وبيتطور بيها ويعلى ويكبر أكتر، وفي اللي بياخد الفترات الصعبة دي ويخليها تضعفه ويجلد ذاته ويشك في نفسه ويستسلم. فشوفي انت حابة تكوني مين فيهم. فملخص الكلام ده، عشان تتخلصي من الشك والأفكار السلبية، أول حاجة لازم تكوني واعية بأفكارك وتبقي عارفة سبب المشاعر السلبية دي ايه، سواء بقى كان خوف من الفشل أو قلق عن المستقبل أو حزن على الماضي. تاني حاجة، استبدلي النقد الداخلي والكلام السلبي بأفكار إيجابية. بدل ما تلومي نفسك، حاولي تتعاملي مع نفسك برفق كأنك بتتعاملي مع حد بتحبيه. تالت حاجة، تقبلي أخطائك واعرفي إن الخطأ جزء من عملية التعلم. وآخر حاجة، لما تحسي إنك تعبانة، ادي لنفسك شوية وقت ترتاحي فيهم واعملي حاجة بتحبيها. وبالمناسبة أنا اتكلمت معاكم الفيديو اللي فات عن أهمية الراحة النفسية وإننا ناخد وقت لنفسنا، فهسيب لكم رابط الفيديو في صندوق الوصف لو حابين تتفرجوا عليه. وفي النهاية خليني أقولك إن الشك في النفس والأفكار السلبية ممكن يقيدونا ويخلونا نعيش في دايرة ضيقة قوي من الخوف والقلق، لكن لما بنتعلم ازاي نتعامل مع نفسنا بلطف ونتقبل أخطائنا بدل ما نلوم نفسنا، وقتها هنقدر نتغير للأفضل. التعاطف مع الذات مش معناه إننا نكون ضعفة، بالعكس ده معناه إننا بنحترم مشاعرنا وعارفين إننا بشر بنغلط وبنتعلم. الحياة مش دايما بتكون سهلة، دايما هيكون في تحديات، لكن لو كان عندك صبر ورحمة بنفسك هتقدري وقتها تواجهي أي تحديات وأي صعوبات. لازم نصدق إننا نستحق النجاح ونستحق السعادة، وإن كل خطوة بناخدها هي طريق بيقربنا من الحياة اللي بنتمناها وبنحلم بيها. بس ده لو بدأنا من جوه قلبنا وبصدق فعلا وصدقنا في قوتنا. وقتها هنكتشف إن عندنا إمكانيات كبيرة جدا وقدرات عظيمة جدا، بس إحنا اللي محتاجين نؤمن بيها ونصدقها. وقتها هنعيش أفضل حياة ممكنة، حياة مليانة بالحب وبالسلام وبالراحة النفسية وبالثقة والطمأنينة. بس كده كان فيديو النهاردة، يا رب تكونوا استفدتوا واستمتعتوا. ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب، وأشوفكم على خير في فيديو جديد. مع السلامة.